God، oh my God، oh my God، oh my God. شو اليوم اجيناكم بلعبة اسطورية خرافية عرافية من زمن العرافيين. اليوم بدنا نلعب Poppy Playtime chapter 1. اليوم بدي اشوف تفاعل خرافي، واذا كان التفاعل خرافي بدي انزل ايدي، لما انزل ايدي بدي انزل مقطع لما خرطت ايدي في اللوح هيك طاخ، رح تكون كلها ضحك. سووا like وسووا اشتراك، كل بس هيك نزل طخ طخ خلاص هيك بس هيك يعني ثاني. فيلا خلينا نبدأ هاي اللعبة الخرافية Poppy Playtime. خلينا نشوف إذا حنخاف ولا لا. الله يستر، بدل الشعار أنا خايف. يلا نبدأ اللعبة الخرافية. أوه هلا بوبي، ليك شلون مبتسم، عيونه وحيط ايده. هلا عامل حاله مبتسم. هلا بس بآخرة اللعبة هلا بدنا نشوف ايش بده يعملنا. Play game، ليش لحتى ال load game؟ انا ما لعبانة من قبل. Skip، ليش قالوا لي skip؟ تمام. What هيك؟ You are about to see the most incredible doll ever. تتصنع يعني. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't. ايش هذا؟ ايش في؟ قول هي انا خايف. خلينا نشوف بوبي. علي صوته شوي يعني لانه شريط وزهرة و everyone then thinks the stuff this and ما انا كنت اتخطى بس انا خطوا لي loading. تمام خلينا نشوف ايش يصير. ها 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 ايش هون؟ ليش الدنيا سوداء؟ Welcome، اهلا بوبي. عملوا لي هوني، انا بعمل هيك. استنى، شريط، حط هون شريط. ايش يعني حيطلع هون شيء؟ Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory. في هنيك بقى، خلينا نشوف ولا بعدين. Oh, trespasser. Just to make you aware, هاي ايده، while we هاي ايده. pride ourselves primarily on our high-quality toys and هاي ايد Poppy Play، هاي ايد Huggy Wuggy، ايد Huggy Wuggy. This facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the لا لا بعدين بدي يفجعني هلا. aspects of our security system. ما يصير معي سكر. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. يلا. Just hope that you're certain what ايش بعمل لك؟ is worth it. تحياتي والله حبيبي يعني. خلص الشريط. خلينا نروح لعند هذا الباب، انا شفت باب. Poppy want to play. هاي البنت هاي. ايش هاي؟ هاي إلها لغز، هاي لغز لحتى يفتح لها الباب. في شي هونيك بدي اشوف. خلينا نشوف هونيك في باب كمان يعني. Open. ايش هذا؟ من قطار ملون يعني. انا ندور بركة بنلاقي شي يعني مفيد هوني يساعدنا. ايش هذا؟ دمى، دمى نينجا. استنى، ليش ملونين هذولي؟ لا تقلي اخضر زهري اصفر احمر، اخضر زهري اصفر احمر. معقولي؟ لا مستحيل، ما في شيء يعني مستحيل. زهري اصفر احمر، اي والله. ما في شي هوني، بس هون في شريط ما فينا ناخده. أنا أحط الشريط هوني. Playtime معي. Grab back. ها؟ Send the trap. فين هاي؟ هاي فين امسك فيها الشغلات هيك اخذها. فين امسك الواحد هيك من وجهه، من راسه وطاخ. اوه هنا اعطيني تخطي، اعطيني تخطي من الاول. اوهو اوه في ايد حمرا كمان، وينها؟ شكله حنلاقيها مع الوقت. في هونيك شيء. لا يا هون نحط ايدنا. اي والله يعني حفتح لنا هذا الباب. والله Playtime، قصدي Huggy Wuggy، Huggy Wuggy صير اصحاب. Hello، انا بسلم على ايدك كمان. ما بيعمل لي شيء مسالم يعني. ايه هون مليان العاب Huggy Wuggy مثل ما هلا منتشرة. لازمنا السيدة الحمراء. ما فيش. هونيك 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 في باب. هذا خرب. سكر هذا. هذا ما كان موجود هوني. يمكن هذا للباب هذا، انه هذا كان مقفل يعني. اوه مين هاي؟ Remember do be. ما بدنا نقرا شيء، ما نطول عليكم. What is this? استنى استنى، فهمت. هاي كهرباء. هيك تمام. ايش سوينا هلا يعني؟ ايش سوينا هيك؟ فتحنا محل يعني؟ شكله ما ضل عندنا شغل هون يعني، فلحد هيك راح نطلع. وين نطلع؟ ضيعت استنى هونيك هونيك. من هون دخلنا. من وين دخلنا؟ من هونيك من هونيك. ايش انحصرنا يعني؟ ايه هونيك الباب. ايش صار؟ ايه فتح الباب. بيه وين Poppy Playtime؟ قصدي وين Huggy Wuggy؟ Huggy وج هوجي هاجي، ما نعرف هذا، بعد عنه. هلا صار فينا هوني، لأنه هلا شغلنا الكهرباء هونيك. ايدو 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 هون. هلا بقى يوقف له هونيكي. هيك بيسحبها. ايش مكتوب هوني؟ لا ما to hell. ولا اركض. لازمنا شريط نحط، لازمنا شريط نحطه هوني. نطلع لفوق. لقينا قبل شوي شغلة. معقول يعني لازم نجمع منهم، يعني ندور منهم هون نلاقيهم يعني، وبعدين نحطهم في شي محل يعني. أما فهم ولا شي. فهمت. في فوق هونيكي هدولي. فهمت فهمت. خليني اطلع الحطة. استنى، في من هذا؟ لا خلص، خليني اطلع لفوق. شلون نطلع من فوق لفوق؟ هذا طريق نطلع منه. يلا روح اركض اخويا عامر. في وحدة ناقصة. وين الناقصة؟ وينه؟ وين؟ هلا آخر وحدة بحطوا لك إياها المكان لا يعلمه، لا يعلمه إلا الله. نستخدم ايدينا يعني، بركي منه فايدة يعني. انا جبت، انا شوي مو اخذت حمراء. وين؟ لك ايه عمي، ايش فيه؟ انا من كثر التركيز عيوني صارت تحرقني. اخ، ايش يعني؟ في تحت الزجاج. لك وين؟ هاي وين محل الدمى هوني؟ في رأس دمى. يلا يا شباب، صلي تعب بسنيني، تعب الشقاي، عرق جبيني يطلع فوق هذا ما انا عارفة ايش اسمه. يعني قلت لك بدي يطلع، انا قلبي حاسس انه كان قلبي حاسس بدي يطلع انه مكان تافه. ايش في؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ اوه طلعت اللي عن طلعت عندي هيك باستخدام بال ايش اسمه؟ الماوس اليسار، اليمين قصدي. هاي وحدة او وحدة. يلا حاسس في حدا حيطلع لنا في هذا المكان المخيف. ليش هيك؟ اثنين، كأني في رقم اثنين هوني، في رقم اثنين. خليني اشوف. ما فينا نطلع يعني، نكبس على هذا. في ممر. احا خلينا نطلع لفوق نشوف هونيكي. راح نرجع نحاول. شيلوا هذا. ها هيك. ليش هالموسيقى؟ ايش فيه؟ ايش فيه؟ لا التلفزيون يطلع على هاجي واجي طاردنا. أوه. الحمد لله انه ما حيطاردنا هاجي واجي. What is this? Nobody live. لا باللنا لازم نخترع لعبة من اللعبات ونحطها هون. هاي آلات حتى نصنعها. خلينا نشوف. أنا طبيت من مكان كتير بعيد يعني حتى هيك. أكله سنة. إيش هذا؟ هذا نسحبه هيك يعني؟ أو ما فينا. خلينا نشوف، نطلع نطلع نطلع. شفت شيء أنا لازم، شفت شيء، استنى خلينا ندقق في الموضوع. يعني يجي لعندنا هيك. أوه الحمد لله بعد كل تعب هذا. هون واحد، هون راح يكون لك. لا استنى شباب، راح اجيب، راح اسكره كلياتن. خلينا نجيبهم كلياتهم لحتى ما لما بدنا نمشي نسويهم كلياتهم نرجع. هيك كل شيء تمام. اها كل شيء لسه مو تمام. لا تقلي. لا كل شوي. بعد يا شباب، بعد تعب وشقة عرفنا شلون بنساوية. هلا تعالوا لكم شوفوا، نروح من هنا، نجيب هذا إلى هنا ونعطي هذا. بنجيب بعدين هذا. وبنجي من هون، بعدها من هون ومن هون، ونعطيها وحدة بالون. فعلنا الكهرباء. اخ بعد تعب شقة. ايه صوت مزعج. كبسناها. عمي الصوت ايش فيه؟ هاي ألي في عنا عيونها بتتبعوني كمان شباب. يعني لا تفكرون انا مجرم. نزل هذا ونزل هذا. دمى دمى حيصير يسوي لي ايش راح اسوي؟ حيصير يسوي لي دمى دمية وبعدين احطها هونيكي. هاي عطلاني. لا هاي ما فيها شيء. انا بعدين بدي اجي من هون لعند هاي. يلا تعالي. ايه ايش صار؟ نفس هذاك الصوت تبع بتعرفوه لما لعبنا Garten of Banban؟ يا Garten of Banban يا سرائين. عم وين رايح؟ هلا بدنا نروح نحطها هونيك. my god, oh my god, oh my god. ايش في؟ من هونيك، من هونيك، من هونيك، من هونيك. اوه! هذا ايش اسوي؟ قلبي، وليش لا طلع لك النوم بلوم؟ هذا هوكي ووكي ولي. طب حضربك، اركض يا عمي. اركض، ما عليك منه. ولي okay، كل شيء صار يحقني هون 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 هون. كل شيء نملت بقى. ايش في كتاب؟ انا على اساس انه اذا حطيت هيك ايدي فوق راسه، راس واحد بقتله. في اشاعة بتقول تعال تعال بدي اجرب عليك شغلة. اركض، انا ميت. صوت خطواته لحاله بتخوف. وين؟ افتح. هاجي واجي هاجي واجي مات. ياه، في شيء فوق حطيته هيك، جيت قلت بركي ينزل على مخه. كمية الرعب مو متخيلة أبدا. أوه. هذا نفس المكان اللي كانوا يحطوا لنا هيك كل شوية كاميرا عليه. Go back, no, stop, no, run. Dang it, turn around, stop, no. ما دخلك عمي، أنا رجال أريد استكشاف الحياة الدونية. ما حد فهم علي يعني. أوه، إيش بيت هذا؟ هذا ما فينا نفتح هذا الباب. أحا، هاي نفس البنت هاي. You opened my case. أوه. ختمنا يا شباب هيك لعبة Poppy Playtime chapter 1. اوه يا عمي كمية الرعب، خاصة لما طلع لي Huggy Wuggy يا بابا. لا اوي يا عمي كأني تقول فريسة الحياة عظمية. فيا شباب هيك بيكون خلص مقطعنا، لا تنسوا ال like والاشتراك، واذا كان دعمكم كثير قوي رح انزلكم مقطع قصة لما ضربت ايدي، وبدي هذا المقطع يوصل 5000 like لحتى، لا مو 5000، 2000، 1000، 2000 هيك شيء. صار 1000 راح انزل قصتي، صار 2000 راح انزل Poppy Playtime chapter 1 2. خلينا نشوف. والسلام يا اعزائي الكرام.